هذا الجزء الثاني من حملة افطار صائم، مشاهدة ممتعة. ايه بس هيلك بس هيلك ومهيلهم على السريع، في واحد متعيد يا شباب. حد يفهمني الارقام بنت الكلب اللي انا شايفها دي ايه؟ استنى، ايوه هذا knock على السريع، هيلو هيلو بعضكم واطلعوا ساعدوني. في واحد ثاني لسه ليكو باشر عندي، باشر عندي. يلا تعالوا معي تعالوا معي، يلا دمه خالص دمه خالص، دمشته دمشته كثير، ما باقي دمه ضربه، حيطلع بالعصايه. انا حتى مشي ما امشي. تناولوه knock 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 knock، لسه في غيره، في غيره، في واحد ثاني، في واحد ثاني كان. انت خدت حاجة من الدنيا يا حسيب؟ لا. طب خد ليكو هذا knock، هذا الثاني knock كان فايت. شو عندكم؟ جانا واحد ثاني، جانا واحد شقد شفت ناس مدودة بس مثلك ما شفت والله. ثالث. فزع يا شباب، نوتني نوتني على السريع لك يسعد دي. ضوء لمع وسط المدينة رسم نداء لمنادينا حين بده يصحي بده يصحي squad ولا؟ تعالوا معي تعالوا معي يا محمد، هلا الحصر اللي حصرناه انا وفادي. اجى عليكم ورحمة الله وبركاته. الثاني، اجى الثاني، يسعد دينك وين جاي؟ عاش عاش تقوص، خلص مات يا اخي مات، finish الزلمة. عاش عاش تقوص، عمين عم تقوص؟ يلا يلا راجعين على الغرفة، رجعوا كلياتكم على الغرفة، في squad عم يدور عليهم. يلا التيم تعال معي، ليكوا الاثنين حدادين ورا، استنى نحمي له طنبورة، واحد اثنين سناول، طيروا علي يا ابو شار، ما طار ما طار، تعال معي، هذا الاول knock خالص، الثاني هرب، روحوا مشي هذا فجره فجره فجر لي تبع السيارة، استنى فجره ليكو عامل حاله بيختفي، اكل headshot كفو، سرقته مني بس هذا على فكرة. ها في واحد ثاني، في واحد ثاني بين الثلجات، استنى لفجر السيارة كنت عشان ما يدعسني. حوص كثير يفضح عينه، شو عم يحوص يا زلمة؟ جيبهم عنا خالص. هذا كف عليه، كم واحد ضل ضدنا؟ ضل ضدنا اثنين، استنى شو بالله عليك بالعصاية بدي اقتله، بالله عليك بالعصاية، خلينا نسناوله بس لنفطره لاخر واحد على السريع. بالله عليك لا تقتله لا تقتله، خليني فوت عليه، فت عليه انا، استنى شوي نسناوله. لا يا رجل قلنا لك بالعصاية. وهيك بنكون وصلنا لنهاية المقطع وخلصنا الجزء الثاني من حملة افطار صايم. اذا هذا الفيديو لقيت عليه تفاعل كتير رح اعملكم جزء ثالث. لهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع، ما تقصروا معي بال like وال follow، بشوفكم في فيديو جديد، سلام.